أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا
خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. Surah Mulk discusses the greatness and vastness of Allah and gives examples of the beauty of the universe He created. It is a reminder to people that this whole kingdom belongs to Allah subhanahu wa ta'ala and He controls everything in it. Surah Al-Mulk gives 5 powerful lessons. First, the true meaning of power and authority. Surah Al-Mulk opens with a profound declaration. Second, life is a test and death is a part of that test. Third, reflect on creation to strengthen your faith. Fourth, the reality of the afterlife is unavoidable. 5. Gratitude and trust in Allah's protection. Reciting Surah Al-Mulk before sleep can truly change your spiritual life. This practice, encouraged by Prophet Muhammad, peace be upon him, offers many benefits. It can protect you from the trials of the grave, intercede for you on the day of judgment, and strengthen your connection with Allah.